السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ومع فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا مائدة افطار بسيطة وسهلة. غادي نبداو بالدسر. غادي نصايبوا فلون كراميل بنكهة القهوة. غادي نبداو به هو الاول باش نخليوه يبرد على خاطرو. دونك غادي نبداو نصايبوا الكراميل هو الاول. خديت هنا كاس تقريبا ديال سنيده مع ربع كاس ماء، وغادي نحطهم فوق نار مهيله، وغادي نحرك الاناء مره مره. غادي ياخد شويه الوقت، نخليوه يوجد على خاطرو. من بعد مباشره غادي نديروه في المول وغنحركوه دغيا حيت بالزربه كيجمد. في نفس الاناء اللي صايبت فيه الكراميل غادي ندير اطرو الحليب. غادي نزيد عليها معلقه ديال القهوه سريعه الذوبان. غنخلطوه وغادي نحطوه فوق النار باش يسخن. ما غاديش نخليو الحليب حصيفيط، مي غير غادي نسخنوه وغنزيدوه على البيض اللي غادي نخلطو دابا. انا هنا عندي غادي ندير 7 ديال البيضات. تقدروا ديروا غير 6، وإلا بغيتو تقدروا ديروا نصف الكميه، نصف المقادير. اي غادي ديروا نص لتر الحليب مع 3 البيضات. غادي نزيد واحد القبيصه ديال الملحه، غير شي شويه، وغادي نزيد 2 ديال ساشيات ديال سكر فاني، وغادي نزيد 3 ديال المعالق ديال السكر سنيده. نتوما بيان سور تقدروا تزيدوا ولا تنقصوا السكر على حسب الذوق ديالكم. وغادي نحركوه مزيان مزيان حتى يذوب لينا داك السكر. سينو تقدروا هاد السكر تزيدوه مع الحليب اللي درناه يسخن. وفي هاد الاثناء درت ديجا الفران كيسخن على درجه حراره 160 دوغري. صافي، من بعد غادي نجيب داك الحليب من فوق البوطه، وغادي نبدا نخوي بشويه بشويه باش داك البيض ما يطيبش لينا. دونك غادي نخوي بشويه بشويه مع التحريك المستمر. صافي، من بعد ملي نسالي كميه الحليب ديالي غادي نخوي
عندكم نتوما غبره تقدروا تستعملوها. وغادي نزيد البصل بودغ غبره، وغنزيد العطريه، ابزار، فلفل احمر حار، الملحه، سكينجبير، خرقوم بلدي، عطريه ديال الدجاج ولا ديال الشاورما اللي عندكم، شويه ديال الخل ولا الحامض، معلقه كبيره ديال الموطارد. درت هنا دانون مسوس، الا ما عندكمش تقدروا ديروا الحليب. صافي، وشويه ديال الازير او اكليل الجبل. صافي، نغطيوه وكنخليوه يرتاح. قد ما خليناه قد ما مزيان. دابا غندوزو باش نوجدو حاجه اخرى. دابا غادي نصاوبو البيتزا. عندي هنايا بصله مقطعه، عندي دي شامبينيون فري، تقدروا تستعملوا لي شامبينيون ديال العلبه. عندي هنا فلفله حمراء وفلفله خضراء وشويه ديال لي كروفيت. غادي نديرهم في مقله مع شويه ديال الزبده، وغادي نبقى نحرك حتى كتبان لينا ديك البصله ولي شامبينيون والفلفله. من بعد كنديروهم في شي طبسيل، وفي نفس المقلاة غادي نحضر فيها لاصوص بلونش.
صافي. ودابا غندوزو باش نوجدو لي فريت. هنا عندي بطاطا قطعتها ونشفتها مزيان، وغادي نزيد عليها الثومه والعطريه، الملح، البزار، الخرقوم. غنزيد عليها الربيع وغنزيد عليها زيت الزيتون. غادي نخلطهم مزيان مزيان وغنديرهم في صينيه ديال الضو. الفرن راه ديجا كنا سخون اللي طيبنا فيه البلون صافي. وغادي نخليهم تقريبا واحد 30 دقيقه، وغنطلع عليهم مره مره حتى كيطيبوا كنحيدهم.
هنايا غندير اون بتيت صالاد خفيفة ظريفة، غندير شوية ديال لافوكا بصلة مقطعة قطع صغيورة و دي طوماط سيريز، وغادي نزيد عليها شي شوية ديال الثوم وشوية ديال الفخوماج، زيت الزيتون، ملح وإبزار. بعد ما طابلينا الفلون خدا تقريبا واحد 30 دقيقة في الفران، خليته يبرد على برا ومن بعد دخلته للثلاجة تقريبا شي ساعة حتى برد مزيان. دابا قربت وقيته ديال الفطور، غادي غنحيدوه من المول نديروه فشي طبيسيل باش نحطوه في الطبلة، كنعاونو بحال هكا بالموس باش دغيا يتحيد. هذا هو الشكل النهائي ديالو، كيجي فريمون بنين وزوين، سورتو بالنكهة ديال القهوة اللي درنا ليه. كنتمنى انكم تجربوه، ما غاديش تندموا. هذا هو الفطور ديال اليوم، فطور بسيط. كنتمنى تكونوا استفدتوا وتكون عجبتكم لا فيديو. كنقول لكم الصحه والراحه فطور.